Coucou la famille, ça va؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien, j'espère que كلشي غادي عندكم مزيان و top à merveille وانتم كتشوفوا معايا هاد la vidéo هادي. Alors retrouvons pour une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube. هاد la vidéo غادي تكون très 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 spéciale وغادي نقول لكم دابا علاش. شوفوا، I have flowers in here. Can you guys guess what is going on? ما غاديش نحرق لكم la surprise. Alors اليوم we are expecting a guest. صراحة ماشي guest، ولكن المهم شخص، ما عرفنا واش شخص ولا شخصه. شنو هو المؤنث ديال شخص؟ كنقولوا شخص. المهم ما عرفنا واش مؤنث ولا مذكر، واش مراة ولا راجل، واش دري ولا بنت، باش يجيو عندي. Anyways، كملوا le vlog حتى الاخر باش تشوفوا شكون اللي جاي عندي. اول حاجه، المهم ما تديوش بعد على هاد الوجه، هاد الوجه اللي قدامكم راه كان خدام من 11 الليل ل 7 الصباح، ويلا دخلت للدار. شوفوا شحال دابا في الساعه، هادي 8:44 ديال الصباح، يعني يلا تقريبا شي 15 minutes باش دخلت للدار، وما بغيتش نمشي نعس، ما غنعس حتى نمشي للمطار. I can't wait for that. ولكن اول حاجة غادي ندير، وقبل ما نكمل لكم la vidéo، الا كنت اول مرة كتشوفوني ولا كنتو كتشوفوني قبل وحيدتو abonné حيت ما بقيتش كنبوستي بزاف، راه انا je suis de retour sur YouTube ان شاء الله. ما تنسوش انكم تابوناو وخليو des commentaires زوينين بحالكم شنو بغيتو تشوفوا اكثر، و اجي عندي انستغرام وتيك توك حيت تما كنبوست بزاف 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 الحوايج وكثر كاع من تيك توك، تما كتلقاوني 24 ساعه. And let's start the video. Alors guys، نقول لكم شنو عندي في le plan. Le plan هو انني غادي نطيب الغداء، والصراحة مشهيه vraiment طاجين ديال الدجاج، يجي بحال تغميره، فهمتوا؟ يجي بحال تغميره، وبغيت نديرو مع les frites. هذه هي اول حاجة باش بغيت نبدا. يلاه حطيت الكراطه باش نبدا نقطع البصله وداك الشيء. وثاني حاجة عندي الجميع ديال الدار، غادي غير صراحة الدار عندي مجموعة vraiment، بغيت غير نجففها ونطلق شوية ديال العود، وغادي ندوش، نصاوب شعري and we're going to the airport today. المهم وقفوا la vidéo هنايا، وإلا كان عندكم شي guess، شوفوا شعري. المهم راه غندخل ندوش والله. الا كنتو كتفكروا في شي حاجة خليو لي commentaire، قولوا لي شكون في نظركم جاي عندي اليوم، و احسن ولا الواحد اللي غادي يجي، ولكن ما تغشش، نشوف شكون اللي غادي يجيبها صحيحه. Okay، شوفوا، البارح مشيت تقديت الدجاج، وفاش جيت بغيت نرقدو ما لقيتش بانيو، وبكثرة النعاس اللي كان فيا مع 9 عاوتاني directement من الخدمه، رقدتو في طاسه، رقدتو بالحرارة مسكين، جبير الملحة وداكشي باش تحيد السفوريه. So دابا غادي نشلوه وغادي نبداو في الطياب. ما عرفت صراحة فين نحط الكاميرا باش يقدر يبان كلشي. الا حطيتها ووريتكم شنو غنطيب وكيفاش غنقطع، مابقاش وجهي غادي يبان لكم. I don't get it. اول حاجة هي جبت الطاجين مسكين اللي شحال هادي ما طيبت فيه. المهم guys، انا حطيت كلشي داكشي اللي غادي نحتاج باش انني نرقد الدجاج. بين ما نحطو في الطاجين غادي نحتاج الثومه، غندير جوج فصوص ديال الثومه، بصله، ملحه، خرقوم، قرفه، بزار وسكينجبير، and عندي الربيع تماك، شوية د القزبر المعدنوس. هادشي كله غادي نخلطو هنايا وغادي نزيد عليهم، الا عندكم مصير ديروه، ما عندكمش مصير ديروا، انا غندير jus de citron، نعصر شوية الحامض غير باش يجي داك المذاق محمض، وإلا عندكم الزعفران زغبه ولا عرفتوه داك اللي كتخوي فوق منه الماء سخون، انا ما عنديش، du coup غادي نستغنى عليه، غندير غير هذا وغنرقد كلشي وغنرجع لكم. بصراحة المهم guys، نخلطو كلشي هنايا. صراحة ما عرفتش كيفاش نحط الكاميرا باش يتبان لكم. يا كيف قلت لكم، ما عرفتش كيفاش نحط الكاميرا باش يبان لكم الصورة واضحه، ولكن المهم يبان لكم. الا بان لكم وجهي ما غاديش يبان لكم شنو كنخلط، ولا بان لكم شنو كنخلط ما غاديش يبان لكم وجهي. So you guys have to choose. Let's go. اول حاجة عندنا الثومه، خلطوا الثومه هنايا. Sinon guys، شنو كتعاودوا؟ عاودوا ليا فين شي باش كاين شي جديد زعما من ناحية هادشي، من ناحية هاد الغبرة في يوتيوب، زعما واش تزاد عندكم شي جديد في حياتكم؟ انا ما عارفاش. انا de ma part راه ما كاين حتى شي جديد زعما فين غابره من غير les études. ان شاء الله قربت نسالي، راكم عارفين les semestres الاخرين كيكونوا شوية مجهدين، وان كان خير دليل فانه وجهي. وانا ديما كنقول لكم باللي فاش كيكون عندي stress في حياتي كينوضوا لي الحبوب في وجهي، حديت ولا حرج. Donc stress في وجهي hyper بزاف. المهم كندير الزعفران. باين لي stress كيبان ليا في وجهي انا. هادشي فين غابره الخدمه. دابا dernièrement، ما عرفتش واش الناس اللي عندي في تيك توك راه عارفين، حتى اللي عندي في انستغرام، دابا وليت كنخدم بالليل وصافي. donc الخدمة بالليل، القراية بالنهار، و نعس شي شويش. هادشي اللي كاين. صابره شويه، عاطيه الدق راسي، mais صابره على قبل القراية باش تدوز دغيا. وحتى يا ربي ما نكثرش الملحه. مصبره راسي، كنقول راه الوقت دغيا غادي يدوز وغادي نسالي، mais vraiment عييت. ندير شوية القرفه وغادي نزيد عصير citron. غادي نقطع الربيع ونخلطو هنايا ونتلاقاو. كنقطع الربيع بالموس، وانا نفكر بلي انا مغربية وبلي ماما كانت جابت لي هذا. اللي ما عرفوش هو كيقطع الربيع. انا بكتب كلشي وغادي نحطو فوق هادشي اللي كندير هنا، هادشي كله الماء. المهم انا كنطيب. انا دابا غادي نبدا نحط في الدجاج وغادي نرقدو. كنت درت الماء اكثر من القياس، ف it's okay. صراحة انا هنا عندي دجاجه كامله، mais درت غير دجاجه like صغيرة حيتاش بالاضافة الى الشخص اللي جاي، اللي ما غاديش نحرق لكم la surprise ونقول لكم شكون. عندي غادي حتى صاحبتي تغدى معنا، so en fait هي اللي غتديني المطار. راني عصرت شوية الحامض هنا حيت ما عنديش مصير. ومورا ما نقد هادشي كله غادي نخليه يترقد وغادي نمشي نقطع البصله. عرفتو مبقيتش كنعرف نصور فيديو في يوتيوب طويل، وليت كنعرف نصور فيديو في تيك توك قصير، ولكن we can do it. Alors guys، شوفوا، vu que انا الدجاج بغيت نخليه يبقى مرقد شويه، على الاقل واحد 20 دقيقه. En attendant ديك 20 دقيقة تجوز، غادي نبدا ب salade. Okay، غادي ندير une salade marocaine اللي تكون فيها مطيشه والبصله، that's it، وزيت العود. المهم راكم عارفين salade marocaine كيفاش كتكون. عاد نقطع البصله باش كي نديرها في الطاجين نحط فوق منها الدجاج. بغيتو الصراحة يتغمر. صراحة كنت البارح بغيت نرقدو ونخليه مرقد، ولكن عييت ونعست. البارح خدمت تاني من 11 ليل 7 الصباح، وجيت ما جيت ما نعست، تخيلوا، حتى ل1 النهار. صافي عييت، صافي فاش وصلت ل1 I was like no، I'm tired، so I'm just gonna go، I'm going to sleep. كشاش ما كفانيش الوقت انني نرقدو. but غنبداو دابا بال salade و après نرجعو للدجاج، it's okay. so guys، بغيت نوريكم ال salade قبل ما تبدا البصله تبكيني. ها هي. انا ما كندير فيها دابا والو، كنديرها هكا في الثلاجة بلا حتى شي، بلا زيت، بلا حتى شي حاجه. والبصله غندخلها للثلاجه وصافي وغادي نخليها. donc ال salade is done. درت غير شوية البصله. اوه، المهم شوفوا، غنمشي نقطع البصله وندير الدجاج ونتلاقاو مورا ما تبرد البصله، يعني حتى ما يمكنش نتلاقى معكم بهاد العينين كي بحال هكا. المهم guys، شوفوا، ها هو الدجاج. شوفوا راه وجهي ما كيسمح لياش نبينو لكم حيتاش البصله دارت فيا حاله. دابا هاد الشيء اللي شاط ليا غادي نخويه هكا من الفوق، وراه فرشت له البصله من التحت، و après غندير هادشي هكا كله وغادي نغطيه ونخليه يتقلى مع هاد البصيله هادي. so guys، عرفتو مشيت غبرت حتى جفيت وساليت السياق، حيتاش اصلا شنو بغي نقول لكم، البصله قبيلة فاش قطعتها ولاو عينيا حالتهم. المهم هنايا فين وصلنا، درت الدجاج يتحمر في الفران وراه déjà تحمر، والمريقه عندنا واجده. دابا غندير غير les frites في ال air fryer، ولكن ما نديرهمش دابا حتى شويه. المهم we still in a good time. هذه دابا 11، I don't know if you guys can see، yeah، 11 ودقيقه. الطيارة غادي تنزل مع 4 ان شاء الله ديالنا، 3:56 je pense، 58. donc غادي غنمشي دابا ندوش ونشوف نحاول نتسارح وصافي. الجوايه ديك 1:30 بحال هكداك، 2 ليا 1:30 غنخرج من الدار باش يلا نجيب الوقيته هي هذيك، and غنتلاقى معاكم فاش نسالي الدوش ونكون غادا للمطار. شوفوا guys، انا I'm almost ready. this is the outfit. غدير غير واحد la chemise من الفوق. شوفوا، makeup is makeuping، وشعري صوبتو، غسلتو صوبتو، ودابا لقيتوني يلا بغيت ندير البخور. شوفوا المبخره ديالي، هذه كنت خديتها من المغرب ديال الضو، ولكن فاش جبتها لهنا لقيت باللي الضو ديال تماك ما خدمش ليا هنايا، داكشي علاش وليت كندير فيها الفاخر سخون directement. وغادي ندير هاد العود هذا، هذا عود معمول، هذا مصوب في الامارات. جاني cadeau. Donc هذا هو اللي غادي ندير. انا j'adore شي حاجة سميتها العود وشي حاجة سميتها البخور، داك البخور الزوين. Donc if you know me you know. ودابا كاع صحاباتي اللي في l'entourage ديالي بليتهم بالبخور، ما يمكنش، ولاو كيقولوا لي راه ولينا كنلقاو راسنا كنبخروا بلا ما نشعروا. So I'm gonna take these two pieces. عرفتو مكرهتش guys كون كنتو هنايا وتقدروا تشموا الريحة اللي طالعه منه. انا j'adore، عرفتي، personnellement كيحمقني. دابا غنبخر الدار كاملة وغنمشي نصلي الظهر وغادي نخرج. So نتلاقاو après، bisous. So guys، شوفوا حنا دابا في الطريق. Don't tell them. Now I'm gonna tell them. So دابا انا فاش بديت نقطع ال billet I was like غندير نيويورك اللي هو المطار ديال نيو جيرسي ولا غندير JFK اللي هو المطار نيويورك. وصاحبتي بقى في بالها انني كنت غادي ندير نيويورك، ولكن نيويورك كانت جات باثنين وانا الاثنين كنت خدامه، du coup ما بقيتش درت نيويورك، صافي وليت درت JFK. ولكن دابا فاش تلاقيت بها هي حطات في Google Map like نيويورك، وبقينا غاديين وكنهضروا like بحال ما خصنا حتى خير. ومن بعد تقول لي صافي راه دابا غندخلوا لنيو جيرسي، وانا نقول لها نيو جيرسي، وانا عندك راه عندك الحمر. No, it was orange. اه okay، قلت لها نيو جيرسي like why، وانا نقول لها ياك JFK، تقول لي لا. ودابا يلا حطينا JFK في ال map وعندنا like 59 minutes باش نوصلوا. الطيارة بقات لها like 30 minutes وتنزل. It's okay، يا ربي يكون ال line في JFK طويل. Okay, we're just gonna take like a deep breath وصافي وغادي ندوزها باش غير مثل ما دابا I need coffee. I'm stressed out. لا عرفت والله I'm getting so stressed out. Oh my God. Guys, we are 7 minutes away. So شوفوا بعد طرقت المطار وقيلا هي احسن طرق في نيويورك. راه ما كاينش traffic، راه كنا نوصلوا في نص ساعه، 20 minutes. غير حنا مقلوبين، تشبت غرق بغرق فغرق كليم. So guys, I didn't show you the flowers and yeah, so دابا we are almost there. بدا كيبان ليا المطار JFK. على ضحكه، درت ضحكه شريره. Okay, hold on. Okay. Let We're terminal 1. Let me read the sign. Okay, this is the airport. And we get here. We got here. South. Okay. We're not taking the. We're doing arrivals terminal 1. Where is it? And guys, we're 3 minutes away. وانا ماني مخلوعة وكنترعد. Oh my God. Okay. Let's do this. Here. Let's do this. Guys، نكمل لكم بالتليفون. هاد الكاميرا جمعتها، vraiment كنت باغا صاحبتي تنزل باش تصورني ولكن ما كاينش فين نباركي الطوموبيل، du coup انا نازله بوحدي. انا قلبي كيضرب، oh my God, oh my God، قلبي كيضرب vraiment. Guys, I'm shaking right now، كنترعد ما عرفتش علاش. المهم انا دابا في المطار، غادي نكمل لكم بالتليفون حيتاش ما قدرتش نشد كاميرا ونكمل لكم، حيتاش كاميرا وال bouquet وساكي راه قلت لكم déjà كان صاحبتي غتنزل تصورني ولكن ما لقيناش فين نباركيو، du coup هي بقى دايرة deuxième position في الطوموبيل. راه المطار vraiment عرفتو ما كاينش فين يباركي الواحد، راه ما عرفتش، ما يمكنش ما كاينش فين تباركي. I'm so excited. I'm about to cry والله. Ah, bah, فيديو. شي تعنيقه واحدة اخرى، واحدة اخرى هكاك، الله يرضي عليك. حاجة نيويورك ما باقيش، انا باقي ندير. Guess who's here? كازا نيويورك مزيانه. بابا مسكين تسخسخ حيت درنا لهم، درت ليه مراكش Paris، Paris نيويورك. تعذب، تعذبتي. عرفتي كي داك عرفتي سميتو مسكين. حنا ندخلو المطار directement ديال ناكلو. اورلي، داك سميتو لا. Charles de Charles de Gaulle. Charles de Gaulle. عرفتي كيف داير ولا لا؟ اه. راه خلا. خلا كبير. ولا deuxième ولا بغيت. شوفوا guys كيفاش جا الماكله. عرفتوا guys، يلا تغدينا، صورت لكم الغدا. شوفوا حالتي كيفاش دايره، I'm feeling so tired and exhausted. تخيلوا باقي ما نعستش من 4 العشيه البارح، وهذه دابا راه 9 الليل اليوم. شوفوا عينيا déjà راه يكون باين فيهم معايا. نمشي الناس، وغدا ان شاء الله فاش نفيق غادي ن partager معكم شنو وصلني من المغرب، partager معكم شنو وصلني من المغرب ونساليو la vidéo ان شاء الله. ما كرهتش انني ن partager معكم دابا ولكن اي كانت l'énergie مبقاش عندي. شوفوا شعري، يعطيكم الاخبار والله. so غدا ان شاء الله نتلاقاو pour la partie ن partager معكم شنو جاني، and good night for now، bye. good morning guys. شوفوا انا يلا فقت، شوفوا بقى موراي واحد الروينه. شوفوا، المهم ignorez الروينه. قبل ما نبدا النهار بغيت ندير لكم فيديو باش نسالي ال vlog ديال البارح اللي كنت دايرة لكم، وهكا نبدا نجمع الروينه مع البارح. غير حليت وحطيت كلشي هنايا وقلت حتى الغدا باش نصور لكم، عاد باش نحط كل حاجة في بلاصتها. المهم شوفوا، انا بعدا ما يمكنش يكون شي شيء من المغرب وما نقولش ليه يجيب لي هادو. انا نوريكم من بعد. اول حاجة we got flowers. انا خدت هادو لبابا وصاحبتي جابت ليه هادو، so we got flowers. دابا غادي غير نمشيو نديروهم في شي vase and let's get into شنو جاني من المغرب. اول حاجة جاني خاتمي، finally I got a ring، حيتاش last one ديالي تهرس، تقسم على جوج، ما عرفتش من اش. we got الراعي الرسمي، زيت العود، and قلت لكم ما يمكنش يكون جاي من المغرب وما نقولش ليه يجيب لي هاد les trucs. انا نوريكم. المهم بعدا انا الا شي حد بغى البخور غيلقى عندي، حيت j'adore شي حاجة سميتها البخور وعندي منه، عرفتو، عندي vraiment hyper. المهم بابا عاود جاب ليا restock ليا stock ديالي. هاد البخور واعر، غنطلقو دابا الفطور. وجاب ليا هذا je pense ند. انا j'adore شي حاجة سميتها العود. هذا ند كاع les couleurs وكاع الروائح. وهذا je pense، oups، ناري، هذه كاميرتي اللي طاحت، حيتاش كنت غنصور لكم كاميرا ولكن لقيت راسي وجهي كيبان fatiguée بزاف، فقلت نصور لكم تيك توك وندير شوية ديال le filtre. هذا je pense كيجي معاه هذا، كيتشال بحال هكا. كان كيسحبني لوقيد ولكن حتى هذا بخور. يا هذا وقيلة الهنود، بانشافاتي. وبابا قال لي بغى ياخذ لي sac، مع ديما كياخذ لي شي sac كيكون cute. وقلت له وانا كنهضر معاه في l'appel، قلت له شوف، انا راه ما كنهزش باقي ساكان صغار، كنهز غير sac كبير على قبل الخدمة وكندير فيه حوايجي ولا PC ولا الا كنت غادا من الخدمة للمدرسه. شوفوا شنو جاب ليا، it's so cute. وفيه deux faces، فيه هاد ال face هذا في ال black وفيه هاد ال face هذا في هاد ال rose fuchsia je pense. وكيجي الداخل ديالو كيجي vraiment like كبير. انا نوريكم شنو الداخل ديالو. كيجي مع هاد le petit sac هذا. نوريكم شنو فيه في الداخل ديالو. جاب لي هاد les trucs ديال الثلاجه، I love Majorelle. Majorelle كاينه في مراكش، غنلصقو هذا في الثلاجه. وفيه هاد le truc هذا حتى هو ديال الثلاجه. وشنو اخر؟ جاب ليا بزاف ديال المسك الطهارة والمسك العادي، حيتاش انا j'adore هادو هما اللي كندير، وفي الخدمة ما كاينش اللي ما كيقول لي وريحتك واعره، donc هادو هما اللي كندير. كيجيبهم ليا ديما بابا ولا كتجيبهم ليا ماما ولا كيصيفطوهم ليا فاش كيكون شي حد جاي. وهادو بيضين، هذا مسك ابيض، هذا مسك الطهارة بحال هكا. عرفتو ريحتهم واعرة واعره. فين يبان عبد الصمد القرشي ولا القرشي ولا شنو سميتو، هادو واعرين، vraiment واعرين. كيكونوا هذا ابيض هذا والاخر بيضين. It smells so good. و جاب لي porte-clés، جاب لي هذا وجاب لي هذا. واخا يلا ماما صيفطات لي واحد porte-clés ديال مراكش وديال المغرب مع صاحبتي. and جاب لي هذه وهذه مع كانت محطوطة حدا هذا، كانت محطوطة معاه. عرفتي فيها واحد الريحة زوينه. Bien sûr الراعي الرسمي المغاربة هو القناطر. انا ديالي كاملين قلت لهم ضروري خصكم تصيفطوا لي واحدة اخرى. شوف، قال لي حبيتها وحبيت les couleurs، فقلت نجيبها لك. He got me this one معاها و he got me something else. Guys، خصني نمشي نقلب، تسنى. Yeah, he got me هاد الصناديره. هادي، هاد الصناديره هادي كتجي زوينة في اللبسه ومصوبه من الجلد. والا كتعرفوا انا مكنلبسش الصنادر بزاف، ولكن هادي حبيتها. Donc yeah، وشنو اخر؟ باقي واحد الميكا في راسكم ما حليتهاش. شوفوا بيجامه شحال cute. بيجامه باينة غتكون صيفطتها ليا ماما. دابا زعما هما واخا بعد نوبات انا كنقول لهم بغيت الحاجه، هما كيصيفطوها ليا. شحال cute، حبيت. وحاجه واحدة اخرى ثاني كنوصي عليها من المغرب، البنات اللي كيعجبهم العود، راه ما يمكنش. عرفتو ديالي اللي جبت معايا من المغرب بقى فيه قد هكا. كنقول لماما شوفي ما بقيتش غنستعملو. فاش بابا جاي قلت لها غتصيفطي ليا واحد اخر، حيت ما يمكنش. شوفوا انا والعود قصة حب like ابديه. ما عرفتش واش هادشي من عند الله ولا لا، ولكن كان j'adore شي حاجة سميتها العود. وشنو اخر؟ و bien sûr la sauce algérienne اللي ديما ما كنلقاش هنايا، so I got like the big one. و another thing، هايدي جميلة. و I got another thing، let me show you. بزاف تاع هواي اناناس باش ما كنلقاش هنايا. و عرفتو vraiment ستوكيت كلشي. Plus ماما مسكينه مع عارفه بنيتها على قد الحال، en fait زعما ما كان. And then I got this bag اللي فيها قريشلات حارين ومالحين and قريشلات عاديين، وفيها another قريشلات عاديين. عرفتو guys، بابا مسكين راه جاب شوية الحوايج وبزاف ديال داكشي ديالي. Imaginez like vraiment دابا فاش يكون غادي ما عندوش مشكل، زعما ما غاديش يحتاج شوانط بزاف، ولكن bien sûr دابا it's my turn باش انني نصيفطهم، واخا ما غاديش يبغيو، ولكن غنصيفط ناخذ لهم انا شي حويجات زوينين. And we got، فراسكم هاد الطاسه والله حتى باقي ما عرفتش شنو فيها لحد الان. انا عارفاكم كوما ما كانت بتصيفط ليا كعب غزال وقالت لي نهضر مع واحد السيدة اللي كتصاوبوا لينا، ولكن ما هضرتش معاها حيت ما لقيتش contact ديالها، توتر ليا، du coup ما عرفتش شنو. Stop. I swear que ما في خباريش غيصيفطوا لي هادو، حيت داك النهار كنت كنهضر معاهم قالت لي ماما شنو بيمويات اللي كيعجبوك، انا نقول لها راه ما طاح ليا في بالي حتى شي بيمو اللي vraiment مشهياه. Du coup I don't know، وصحابني صافي مابقيتش غير والله حتى صحابني غنحل هنا غنلقى شي حلوه، شي فقاس، شي حاجه، واخا انا ما كناكلش الحلوة mais هادشي اللي طاح ليا على بالي. عندنا شوكاب وعندنا طاكير، عندنا تونيك وعندنا اوريو. What else؟ عرفتوا واحد الروينه حدايا دابا راه لا احسد عليها. و bien sûr حيتاش ماما عارفه بنتها ما كتعرفش تعجن، انا نوريكم شنو صيفطات ليا. شنو صيفطات ليا ماما؟ شوفوا شحال المسمن صيفطات ليا، مسمن ومطلوع bien sûr باش نبدا نفطر وباش يفطر معايا حتى بابا. ومع داكشي درتو كامل في الفريكو. صيفطات ليا بريوات مسكينه دارتهم ليا بالحوت. وتخيلوا تخيلوا تخيلوا صيفطات ليا حتى حقي ديال القردات الحولي العيد الكبير، واخا انا ما كناكلش اللحم قالت لي لا هذا حقك وغادي تاكليه. Donc yeah، راه هادشي كله تكستو البارح في الفريغو. وصيفطات ليا القديت. اوف، عرفت انا شحال واحد الانسانة كنحماق على شي حاجة سميتها القديت. صيفطات ليا القديت، راه كلشي درتو في الفريغو، عرفتو بقيت غير كنرمي في الفريغو، دابا راه غيطيح عليا كلشي، ولكن yeah، that's everything. And the last thing هو هاد les boucles. I requested them، I requested هاد les boucles هادو. تاخذ الدواء هو الاول، خذوا مع دانون عاد تفطر. لا لا. مع دانون ما كتاخذوش على الجوع؟ لا. Okay. لا. Okay، انا غنبدا الفطور من دابا شويه. دابا انا جيت كوزينه على اساس نصاوب الفطور، في الاخر باقي مصاوبتش الفطور، باقي حتى ما صليت. قلت ندير لكم هاد la vidéo حتى هاد الروينه خصني نجمعها، والبارحه غير حليت كلشي وحطيته هنايا وقلت الا جمعتها غنسى نصور لكم وغنسى حتى نوريكم كلشي، du coup خليت كلشي. عرفتوا راه بغيت نوريكم واحد الروينه هنا، راه vraiment شوفوا. راه واحد الروينه. المهم هادو توينكات خدتهم، كيجيو كي بحال هكا، ماشي ذهب، هادو كيجيو غير كي بحال هادو، وكنبغي نديرهم هنايا، donc خدات هاد les deux هادو and I think that's it. شنو اخر؟ واتاي هو اللي بان ليا باقي قدامي. Bien sûr, we love this and that was everything, guys. Thank you for watching. صيفطت لي الورد، بابا كيفكرني، صيفطت لي الورد هذا، ما عرفتش شنو غندير به الصراحه، خصني نسولها. وهاد البوماده هادي ديال les varices، مع كنت قلت لكم dernièrement لو كيضروني رجلي فاش مشيت لعند الطبيب، قال لي راه بيبداوك les varices. هادي طلعت لها فيسبوك. شوف بابا جالس كيفكرني. المهم صيفطت لي الحمص مطحون ونيدو على قبل. اوه، هذا محلوله محلوله، حمص مطحون. راه دات لي ماما مسكينه ورقة باش نعرف كل حاجه، حيت انا حتى كيوصلني هادشي انا كنبقى نسولها، كنقولها شنو هادي، شنو داك. المهم قلت لكم هاد البوماده هادي les varices شفتها في انستغرام ولا فيسبوك وخدات عليا وقالت لي نبدا ندير بها مساج لرجليا and I think that was everything. And that was everything for the vlog, guys. Thank you so much for watching وان شاء الله نتلاقاو في nouvelle vidéo sur اجي تشوف، اجي تسلم. اجي شوفي انت كسميتو. فراسك كاع صحابني كاع ما جبتو ليا بيمو. ها. صحابني كاع ما جبتو ليا بيمو. انا بغيت نساك بيمو، راه هو طاح لي الطاسه and I found it and I was like, "Oh my God." داك بيمو اللي طلبتي راه جبناه لك. انا قلت لكم normalement ما مشي حتى شي بيمو. ها. قلت لكم انا normalement مشي حتى شي بيمو في المغرب، ولكن هادو زوينين. لا هاد طوني كنت اش قلتي لدنيا؟ ما قلت لهاش. هو دنيا عرفتي انت قلت لها دنيا، راه قلت لها فاش كانت ماما جايه، فاش مشات للحانوت وبقات كتصور ليا. ايوا راه دنيا هي اللي قالت لها. بقات عاقله، عرفتو امتى؟ راه داك العام فاش مشات ماما دنيا هي جايه. عندك هادشي قلت لها راه تنساو عليا بيمويات، ومشات مسكينه مرت خويا لعند مول الحانوت وبقات كتصور ليا الحانوت كامل وكتقول لي على العرغي اختاري. هي اللي قالت دابا لي، هي اللي قالت بقات لي، عاقلة هي مسكينه. اللي قالت لي السميات ومشيت جبت هادشي. And yeah, that was everything, guys. Thank you so much for watching and نتلاقاو ان شاء الله في another vlog. غنديرو بزاف الفلوغات حيت غادي نخرجوا بزاف ان شاء الله، غنبقاو نخرجوا. شوف نخرجوا ونبقى نصور لكم. That's everything. Salut. Bye, salut salut. ونخلي لكم تيك توك، انستغرام، ما تنسوش انكم تجيو ليهم حيت ما كنحط داكشي على الخفيف وكتبارطاجيو معايا like النهار دغيا دغيا. Bye. Take back my.